أملاخ بزح ساعن ببزح منقدن قدم نبوتاتنا ودبيات كيو تزارب أبزن دحروت معالفتات قنا بتوراس كله زقبرو بقون علم زفتقر ودو غيرو تزاربنا ناي علوتو أبناي لاتين قداسي زنبام نبابات قال أملاخ قداماي نباب قداماي مصحاف ساميل معرف شمنتي كفقد 4 كساع فقد 7 كفقد 10 كساع فقد 20 كلتن شعوب زلو عبيت إسرائيل تأكيبهم ناب ساميل نابراما مصو نو نسخا أريكا دقخاقا بنتكا أيشعبون امبارس حجي كم كلهم هزبتات زمرحنا نقوس أنقسلنا دما بلوو زمرحنا نقوس هابنا مسبولو جنا إذن جرزي نساميل أبهايو ساميل كان بإجزابيهر صلي إجزابيهر نساميل كم زبلو أنا أبوهم كي نجس ناي يوم زنعقو أمبر ناخا أيكونون زنعقو أمو زوم هزبي زبلوخا كله قالهم سمع ساميل دما نتوم نقوس كنقسلهم زلمنو هزبي اتغزابيهر تزاربو زبله نغروم كمزي كابلوم اتعاب لعليكم زنقس نقوس كمزي سعب كغبركم يو نوداتكم وسيدو سب سرغلاتاتون فرسنياتاتون كغبرم يو ساتوم كاك اقدمي سرغلاو كغوي يوم حلاقو شحن حلاقو حمسان غراتو زحرسون عصيدو زعزدون اصوارو غون اصوار سرغلاون دما زسرحو كغبرم يو نوالدكم كا شتو كقاممان صبحي كسرحان كسنكتان كوسدنيو اتزبل صغروخمن اتاخلت وينخمن اتاخلت زرخمن وسيد دما نغلاو كهبوميو عشر زرعتخمن وينخمن وسيدو خا نشمامنتون نغلاو كهبوميو غلاوخمن اغراتكمن زبلصا كبتخمن ادكمن وسيد دما ابعيو كوعلوميو هاباغيكم عشير كوسديو نسخاتكم كاباروتو كتكونيكم بتا معلتتيا بتزحرفم ونغوس ناب اغزابيهر كتويكم بتا معلتتيا غنا اغزابيهر ايكم لسلكمنيو وتوم حزب غنا نقال ساميل مسمع ابيو ايفال نغوس دا ابل علينا يحلونا احنا خا كمتم كلهم حزبتات كنكون نغوسنا كمرحنا قدمينا وصي دما وجينا كواغالنان إنا ندلبلو ساميل دما كله زربا اتهزبي سمعون اغزابيهر نغورو اغزابيهر كان ساميل قالوم سمعمو نغوس انغسلوم بلو ساميل دما نسب اسرائيل نفس وكف نناب كتماو يخيد بلوم كلاي نباب كمزمور داويت مزمور 89 كفقدي 16 كسع فقدي 25 بسمكا ملو معاتي يحقوسو صادق سلازخونكا دما يمسغنوكا عبيت عوتات تبنا نسغايخا مغوسكا لعل كتبلنا ايخا وغزابيهر نتي زكالا خللنا نسخا مرسكايو وقدوس املاخ اسرائيل نغوسنا نسخا حبكنا بتزمانتي براي نودسكا كمزي الكا تزهربكايوم نجينا حيلي هبكايو اللخو نتي كابو هزبخا زحريخو زفان هيبيو اللقو نداويت بارياي رخيبيو بقدوس زيتي قبيئيو حيلي كل غزيه مسؤو كخونيو قلصمايكا كبرتعويو صلاي اي كسعرونيو عماص دما عايشكچ كونونيو نصلاتو اب قدميو كقطقطم اتم صلوا زبلو خا كقتلوميو كفقرم امون كخونوميه بسمايون كله ساع كعوتو يوم سالساي نباب كونجل ماركوس معراف كلتي كفقدي حدك سعفقدي عسرتو كلتي إيسوس دحر قرب معتي ناب كفرناهم تملسي أب جزا خمزلون تسمعي أبتي قبلاون كي ترفي سفرا حساب صبهم بزحا سبات تأكبو قال دما ينقرم نبري فلياتهم سبات كا بربعة سباي تسقري لمسب حيزهم ناب أمصو
ካብ ብዙሕ ህዝቢ ዝተላዕለ ናብኡ ከቕርብዎ ስለ ዘይከኣሉ በቲ ኢየሱስ ዘለዎ ወገን ነቲ ናሕሲ ኣፍሪሶም ክፈትዎ። ነቲ ልሙስ ሰብ ድማ ምስ መደቀሲኡ ዝነበረ ዓራት ኣውረድዎ። ኢየሱስ ከዓ እምነቶም ርእዩ ነቲ ልሙስ ሰብ ወደየ ሓጢኣትካ ተሓዲግልካ እዩ በሎ። ኖ ከዓ ገሊኣቶም ካብ መምህራን ሕጊ ኣብኡ ተቐሚጦም ነበሩ። ብልቦም ድማ ስለምንታይ እዩ እዚ ሰብ እዚ ከምዚ ኢሉ ዝዛረብ ይጽየፍ እዩ ዘሎ ብዘይካ ሓደ ኣምላክ ሓጢኣትካ ክሓድግ ዝኽእል መን እዩ እናበሉ ይሓስቡ ነበሩ። ኢየሱስ ከዓ ብልቦም ከምዚ ኢሎም ይሓስቡ ከም ዘለው ብእብኡ ብመንፈሱ ፈሊጡ ከምዚ በሎም፣ ስለምንታይ ብልብኹም ከምዚ እትሓስቡ ኣለኹም? ኣየናይ ይቐልል ነቲ ልሙስ እዚ ሓጢኣትካ ተሓዲግልካ ምባል ዶ ወይስ ተንስ እሞ ዓራትካ ኣልዒልካ ከይድ ምባል? እምበር ወዲ ሰብ ኣብ ምድሪ ሓጢኣት ክሓድግ ስልጣን ከም ዘለዎ ምእንቲ ክትፈልጡ ኢሉ ነዚ ልሙስ ተንስ እሞ ዓራትካ ተሰኪምካ ናብ ቤትካ ከይድ እብለካ ኣለኹ በሎ። እቲ ልሙስ ድማ ብኡ ንብኡ ተንሲኡ ዓራቱ ኣልዒሉ ኣብ ቅድሚ ኩሎም ወፀ። ስለዚ ድማ ኩሎም ተገረሙ እሞ ከምዚ ዝበለ ከቶ ኣይረኣናን እናበሉ ንኣምላኽ ኣመስግንዎ። እዚ ቃል እግዚኣብሔር ኣምላኽ እዩ። ቃል እግዚኣብሔር ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን።